ثم لتعلم أنه لما كان الأمر على ما قلناه من ظهوره بصورته أحالنا تعالى في العلم به على النظر في الحادث. يعني بما أن الحادث اللي هو الخليفة أو العالم، الإنسان يعني أو العالم، لما كان مخلوق على الصورة، فربنا قال لو عايزين تعرفوني انظروا للصورة، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين له أنه الحق. وذكر أنه أرانا آياته فيه فاستدللنا بنا عليه، فما وصفناه بوصف إلا كنا نحن ذلك الوصف، إلا الوجوب الخاص الذاتي، فلما علمناه بنا ومنا نسبنا إليه كل ما نسبناه إلينا. وبذلك وردت الإخبارات الإلهية على ألسنة التراجم إلينا، فوصف نفسه لنا بنا، فإذا شهدناه شهدنا نفوسنا، وإذا شهدنا شهد نفسه. يعني مهما تشوفه ما شفتش إلا نفسك، وهو ينظر إليك فيرى نفسه في خلقه وأحكامه وصفاته بتتجلى في الخلق. ولا نشك أن كثيرون بالشخص والنوع، احنا كتير وأن وإن كنا على حقيقة واحدة تجمعنا كبشر الإنسانية، كعالم المخلوقية، فنعلم قطعا أن ثم فارقا به تميزت الأشخاص بعضها عن بعض، ولولا ذلك ما كانت الكثرة في الواحد. عارفين ان في ما يميز شخص عن شخص، هو الواحد انسان، انما انت انسان وانا انسان وانا انسان، لتميزات بين اشخاصنا رغم ان حقيقة الانسانية واحدة. فكذلك ايضا وان وصفنا بما وصف نفسه من جميع الوجوه فلا بد من فارق، وليس إلا افتقارنا إليه في الوجود وتوقف وجودنا عليه لإمكاننا وغناه عن مثل ما افتقرنا إليه، فبهذا صح له الأزل والقدم الذي انتفت عنه الأولية. اوعى تفتكر انه هو يعني قديم يعني هو قبلك، لا، موضوع تاني خالص. التي لا افتتاح الوجود عن عدم، لا، مش أزليته مش هي انه هو اول حاجة وبعده جه وجود، ده موضوع تاني خالص انت ما تدركوش. متميز يعني اوليته متميزة عن اوليتك، واخريته متميزة عن اخريتك. فبهذا صح له الازل والقدم الذي انتفت عنه الاولية التي لا افتتاح الوجود عن عدم، فلا ينسب إليه مع كونه الأول، ولهذا قيل فيه الآخر. ولو كانت أوليته أولية وجود التقييد لما يصح أن يكون الآخر للمقيد. لو هو الأول يعني اللي بعده جت الحاجات ما يبقاش الآخر، إنما هو أول وآخر، أولية يمتاز بيها عن أولية الخلق، وآخر آخرية يمتاز بيها عن آخرية الخلق، لأنه هو سماك عليم وسمى نفسه عليم، ولكن علمك غير علمه. سمى نفسك حي، سمى نفسه حي وسماك حي، ولكن حياتك غير حياته. فإذا كنت أنت أول، إذا كنت آخر، فدي غير أوليته وآخريته. لم يصح أن يكون آخر للتقييد لأنه لا آخر للممكن. يا لهوي، لا آخر للممكن باعتبار الآخرة، لأنه هو خالق، هو خالق، فلا يصح
أن ينقطع الخلق دنيا وآخرة، فيفضل خالق. يبقى لا آخر للممكن. اوعى تفتكر ان الممكنات دي ليها آخر، واخد بالك، وهو بعد منه. لا، دي هو الآخر. انتوا مالكوش ايه آخر. خالص، فقراء. وإنما كان آخرا لرجوع الأمر كله إليه بعد نسبة ذلك إلينا، فهو الآخر في عين أوليته، والأول في عين آخريته. ثم لتعلم أن الحق وصف نفسه بأنه ظاهر باطن، فأوجد العالم عالم غيب وشهادة، وأوجد العالم ذا خوف ورجاء، فنخاف غضبه ونرجو رضاه. ووصف نفسه بأنه جميل ذو جلال، فأوجدنا على هيبة وأنس. وهكذا جميع ما ينسب إليه تعالى ويسمى به. فعبر عن هاتين الصفتين باليدين اللتين توجهتا منه على خلق الإنسان الكامل. خلقته بيدي فجعله له غيب وشهادة، فيه لديه هيبة ولديه أنس، عنده خوف وعنده رجاء، حقت عليه صفات اليدين. فعبر عن هاتين الصفتين باليدين اللتين توجهتا منه على خلق الإنسان الكامل لكونه الجامع لحقائق العالم ومفرداته. فالعالم شهادة والخليفة غيب. عشان واحد يقول فين القطب؟ أنا عايز أعرف القطب، أنا نفسي أقابل القطب. قطب غيب يا عم الحاج. ولهذا تحجب السلطان، ووصف الحق نفسه بالحجب الظلمانية، وهي الأجسام الطبيعية والنورية، وبالحجب النورية أيضا، وهي الأرواح اللطيفة. يعني العالم كله بكثيفه بلطيفه حجاب على الله الملك القدوس. وهي الأرواح اللطيفة، والعالم بين كثيف ولطيف، وهو عين الحجاب على نفسه. العالم هو الحجاب على نفسه، لأن الله العالم مكشوف، مفيش بيننا وبين الله. ربنا ما خلقش بيننا وبينه حجاب، ده خلقنا احنا حجاب. فلا يدرك الحق إدراكه نفسه، فلا يزال في حجاب لا يرفع مع علمه بأنه متميز عن موجده بافتقاره، ولكن لا حظ له في وجوب الوجود الذاتي الذي لوجود الحق، فلا يدركه أبدا. فلا يزال الحق مع هذه الحقيقة غير معلوم علم ذوق وشهود. الحق من هذا الوجه لا يعلم علم ذوق وشهود، من وجه انه محجوب عننا بينا. لأنه لا قدم للحادث في ذلك، فما جمع الله لآدم بين يديه إلا تشريفا. ولهذا قال لإبليس: ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ وما هو إلا عين جمعه بين الصورتين، صورة العالم وصورة الحق، وهما يد الحق، وإبليس جزء من العالم لم تحصل له هذه الجمعية، لا يستطيع أن يدرك. هو هيسجد لآدم هيسجد لإيه في آدم؟ سر أدركوا الملائكة بالطاعة. هو بص لنشأته الطينية
قال أنا خير منه لعلو النار على الطين، ولكن حجب على ان الخليفه على صوره المستخلف، فلو علم ذلك لسجد للصوره. ولهذا كان آدم خليفه، فإن لم يكن ظاهرا بصورة من استخلفه فيما استخلفه فيه فما هو خليفه، وإن لم يكن فيه جميع ما تطلبه الرعايا التي استخلف عليها لأن استنادها إليه، فلا بد أن يقوم بجميع ما تحتاج إليه، وإلا فليس بخليفة عليهم. يبقى ربنا كمان لازم يكون أودع فيه وأعطاه كل ما يلزم المستخلف عليهم. فإذا سيدنا آدم من كونه خليفة اللي هو الغيب ده، من خليفة غيب، برزخ ما بين الحقائق الكونية والحقائق الإلهية. فما صحت الخلافة إلا للإنسان الكامل، فأنشأ صورته الظاهرة من حقائق العالم وصوره، وأنشأ صورته الباطنة على صورته تعالى أسماء وصفاته. ولذلك قال فيه كنت سمعه وبصره، متقرب ده. ما قال كنت عينه وأذنه، ففرق بين الصورتين. وهكذا هو في كل موجود من العالم بقدر ما تطلبه حقيقة ذلك الموجود، لكن ليس لأحد مجموع ما للخليفة، فما فاز إلا بالمجموع. خليفة فاز بهذا المجموع. ولولا سريان الحق في الموجودات بالصورة ما كان للعالم وجود، كما أنه لولا تلك الحقيقة المعقولة الكلية ما ظهر حكم في الموجودات العينية. ومن هذه الحقيقة كان الافتقار من العالم إلى الحق في وجوده. يعني لولا سريان الحق في جميع الموجودات، لا تظن سريانه بروحه بقى وبذاته، لا، بهذه الصورة ما كانش بقى لهذه الموجودات وجود ولا ظهور أصلا. فتعلم الموجودات أنها مفتقرة إلى الحق، لأن لولا سريان صورته في العالم ما كانش العالم ده بقى إيه موجود. فالكل مفتقر ما الكل مستغني، هذا هو الحق قد قلناه لا نكني. فإن ذكرت غنيا لا افتقار به فقد علمت الذي بقولنا نعني. فالكل بالكل مربوط فليس له عنه انفصال، خذوا ما قلته عني. فقد علمت حكمة نشأة جسد آدم، أعني صورته الظاهرة، أنه يضاهي بالعالم. وقد علمت نشأة روح آدم، أعني صورته الباطنة، أنه يضاهي بالأسماء والصفات التي يستحق بها الخلافة عن الحق سبحانه وتعالى، فهو الحق الخلق. وقد علمت نشأة رتبته اللي هي الخلافة، وهي المجموع الذي به استحق الخلافة. فآدم هو النفس الواحدة التي خلق منها هذا النوع الإنساني، وهو قوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. فقوله اتقوا ربكم اجعلوا ما ظهر منكم وقاية لربكم، واجعلوا ما بطن منكم وهو ربكم وقاية لكم. فإن الأمر ذم وحمد، فكونوا وقاية في الذم واجعلوه وقايتكم في الحمد، تكونوا أدباء عالمين. يعني وإن علمت أن الأمر كله منه، فكل ما ظهر مما يذم
انسبه لنفسك، انسبه للعالم، انسبه للمخلوق. وكل ما ظهر منك ومن العالم من حمد انسبه للفاعل الحقيقي الفعال سبحانه وتعالى. ثم إنه تعالى أطلع هذا الخليفة على ما أودع فيه، وجعل في قبضتيه القبضة الواحدة فيها العالم، والقبضة الأخرى آدم وبنوه، وبين مراتبهم فيه. ولما أطلعني، قال سيدي محي الدين رضي الله عنه وأرضاه، ولما أطلعني الله في سري على ما أودع في هذا الإمام الوالد الأكبر، جعلت في هذا الكتاب منه ما حد لي لا ما وقفت عليه. في مقام الخلافة أطلعوا على السر اللي أودعه في سيدنا آدم، فأنا أحط مما كشف لي في هذا الكتاب ما حده لي الحق عندما أعطاني الرسول صلى الله عليه وسلم هذا الكتاب، لا كل ما أعلمه ولا كل ما وقفت معه من العلوم والأسرار والحكم. فإن ذلك لا يسعه كتاب ولا العالم الموجود الآن، لأن ما أودع في الخليفة منه ما لا يظهر إلا في العالم الآخر. فمما شهدته مما نودعه في هذا الكتاب كما حده لي رسول الله صلى الله عليه وسلم حكمة إلهية، يعني شاهد الحكمة الإلهية في كلمة آدمية وهو هذا الباب، ثم حكمة نفسية في كلمة شثية سيدنا شث ابن آدم، ثم حكمة سبوحية في كلمة نوحية، ثم حكمة قدوسية في كلمة إدريسية، ثم حكمة مهيمية في كلمة إبراهيمية، ثم حكمة حقية في كلمة إسحاقية، ثم حكمة علية في كلمة إسماعيلية، ثم حكمة روحية في كلمة يعقوبية، ثم حكمة نورية في كلمة يوسفية، ثم حكمة أحدية في كلمة هودية، ثم حكمة فاتحية في كلمة صالحية، ثم حكمة قلبية في كلمة شعيبية، ثم حكمة ملكية في كلمة لوطية، ثم حكمة قدرية في كلمة عزيرية، ثم حكمة نبوية في كلمة عيسوية، ثم حكمة رحمانية في كلمة سليمانية، ثم حكمة وجودية في كلمة داودية، ثم حكمة نفسية في كلمة يونسية، ثم حكمة غيبية في كلمة أيوبية، ثم حكمة جلالية في كلمة يحيوية، ثم حكمة مالكية في كلمة زكريوية، ثم حكمة إيناسية في كلمة إلياسية، ثم حكمة إحسانية في كلمة لقمانية، ثم حكمة إمامية في كلمة هارونية، ثم حكمة علوية في كلمة موسوية، ثم حكمة صمدية في كلمة خالدية، ثم حكمة فردية في كلمة محمدية. دي فصول الكتاب. وفص كل حكمة الكلمة التي نسبت إليها، فاقتصرت على ما ذكرته من هذه الحكم في هذا الكتاب على حد ما ثبت في أم الكتاب، فامتثلت ما رسم لي ووقفت عندما حد لي، ولو رمت زيادة على ذلك ما استطعت، فإن الحضرة تمنع ذلك، والله الموفق لا رب غيره. ومن ذلك فص حكمة نفسية في كلمة شيثية في المجلس القادم إن شاء الله.